سنرى الآن فيديو معنا لأحد علماء الشيعة يسمى الفالي، وهو يذكر قول قبيح منه. الله سبحانه وتعالى يقول: ولذكر الله أكبر واذكروا الله ذكرا كثيرا. ولكن خرج علينا علماء الشيعة قالوا ذكر الله هو علي بن أبي طالب. هيا بنا نشاهد سويا هذا الشرك الواضح. عند باب رحمة الله، عند أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، لما بالرواية يسأل من الإمام الصادق سلام الله عليه: يا ابن رسول الله ما هو ذكر الله؟ قال: ذكر الله هو علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. روايات في فضل أمير المؤمنين بالآلاف حقيقة عن رسول الله. لم ينتهي الأمر بهذا، يقولون أن ذكر الله هو علي بن أبي طالب. حينما تريد أن تذكر الله تقول ماذا؟ تقول يا علي يا علي يا علي. أعوذ بالله من هذا الكفر الذي أوغل فيه الشيعة